خف يدك خف ايديك خف يديك خف ايديك خف ايديك يعني سيب ايدك خف ايديك يعني شيل ايدك يعني انه ارتاح بسرعة يعني امشي بسرعة شو بابا يعني عمهل يعني اسرع في محل قولي بس هي في النهاية تدل على السهولة ما تدل على الصعوبة يعني. خف ايديك وتاني اسرع بالعمل الذي بين يديك حتى تنجزه بسرعة. وإذا استخدمناها في جملة بنقول يا أخوي خف ايديك ورانا مسرع. بابا ساعديني.